النهاردة شوربة السي فود في ثواني، حرفيا في ثواني، وهتكون احسن بكتير من بتاعة المحلات وكمان المطاعم المشهورة. يلا بينا نشوف اتعملت ازاي. في حلة على النار هحط معلقة من السمنة البلدي او ممكن معلقة من الزبدة ومعلقتين من الزيت، يفضل يكون زيت نوعية كويسة. زي ما انتم شايفين كده هبتدي انزل عليهم بمعلقتين من الدقيق، يكون معلقتين هرميين زي ما انتم شايفين. وطبعا ده بيرجع لحسب الكميه اللي معانا، انا معايا كميه كبيره شويه فهحط معلقتين، لو معاكي كميه اقل شويه فحطي معلقه واحده كفايه. اقلب الدقيق بس تقلبتين، انا مش عايزه لونه يغير، وهنزل عليه ببصلايه صغيره متقطعه مكعبات زي ما انت شايفه، وهنزل عليه كمان بفصين من التوم زي ما انتم شايفين كده. هبتدي اقلب كده، انا مش عايزه اي حاجه تغير لونها، حتى التوم كمان انا مش عايزاه يغير لونه. هقلب كده بس انا عايزه الحاجه تستوي بس ما تغيرش لون. هنزل بقى بكل الحاجات اللي معايا، انا معايا بلح بحر ومعايا كابوريا، هبتدي هنزل بيهم في الاول علشان ياخدوا لون، وبعدين بعد كده بس شايفين اتشوحوا بس مع الدقيق هبتدي انزل عليهم بقطع السمك الفيليه اللي معانا او الجمبري، وطبعا ده بيرجع للحاجات اللي انتي مستخدماها. هنزل دلوقتي بقطع الفيليه اللي هو السمك الفيليه مع الجمبري، وهبتدي اشوح كده. برضو انا مش عايزه الحاجه تغير لونها خالص عشان ما تتهريش معايا. هنزل بقى في الوقت ده بكوبايه من الميه المغليه زي ما انتم شايفين كده، هقلبهم بس زي ما انتم شايفين حاجه بسيطه خالص. الاسماك من الحاجات اللي هي مش بتاخد وقت خالص في السوا، وكمان مش بتاخد توابل كتير. انا هبتدي ارش رشه بسيطه من الملح، ورشه بسيطه من الكمون، وكمان رشه بسيطه من الفلفل الاسود. مش هحط حاجه اكتر من كده. لو حابه في الوقت ده تحطي مكعب من المرق ممكن، مفيش مشكله خالص، بالعكس ده هيعزز النكهه اكتر. في الوقت ده هبتدي انزل بلتر ونص من الحليب، يفضل يكون حليب كامل الدسم. وفي الوقت ده انا هبتدي اغطيه وهسيبه بس لمجرد لما يغلي. شايفين ما شاء الله قوامه حلو جدا. في الوقت ده هبتدي انزل معايا كام قطعه من لحم الكابوريا، مش هنزل بيهم في الاول لكن هنزل بيهم في الاخر كده، في اخر غلوه كده زي ما انتم شايفين، بس لمجرد لما يغلي. هطفي النار وهو كده تمام جدا. وخلي بالك ان طول ما هو في الشوربه هيبتدي يستوي اكتر كمان. فهو كده تمام. شايفين قوامه بقى وشايفين شكله عامل ازاي. خلاص انا كده طفيت النار عليه، وهنزل بمعلقه من البقدونس المفروم. لو بتفضلي الشبت عادي حطي شبت هيكون احلى واحلى، بس انا عندي مش بيفضلوا الشبت فحطيت معلقه من البقدونس المفروم. كمان عايزه اقول لكم على حاجه عن تجربه، يا ريت بلاش تجيبوا العبوات الجاهزه اللي بتتباع في السوبر ماركت، يا ريت تجيبوا الحاجات دي فريش، بتكون احسن بكتير. زي ما انتم شايفين قوام الشوربه عامل ازاي، حاجه في منتهى الجمال، كريمي جدا. شايفين قد ايه كريميه من غير ما نحط لها اي كريمه طبخ او اي حاجه دسمه غير اللبن وبس. شايفين حاجه كده ما شاء الله. الكابوريا كده غيرت لونها، معنى كده ان هي استوت كويس جدا. وكمان الشوربه مظبوطه جدا جدا. لو هتعملي كميه اقل من دي فكفايه بس معلقه دقيق واحده ومعلقتين من الزبده. شايفين ما شاء الله حاجه كده رائعه، وكل اللي هيدوقها بجد هيشكرك عليها وعلى جمالها، ومش هتبطلي تعمليها في البيت تاني. ياريت ما تنسوش بقى الاشتراك في القناه واللايك والشير.